دراري والله حتى السيبه ما عندناش شي سميه اخرى من غير على انها سيبه. شي داك الاعدام اللي ما بقاش كيطبق في المغرب، نطالب بالاعدام. ولمن اطلق داك الريك ونقول ريك لمن طلق. انا مع اقصى العقوبات. مع وفاش اخويا؟ في داك ال pédophile. ديال الجديدة، ديال كازا، غا حصل بجديده. وحاضي معايا نبيل. مع انت مسطي. واللي مسطي هو اللي مصيفط ولادو للمخيم باش يتكرفسوا عليه المرضى النفسيين. لا ما تعممش، الله يرحم لك الوالدين، ماشي حنت واحد حصلوا فيه دوك الفعيله راه كاع الناس بحال هكاك، راه كاين وكاين. واش كاين؟ كاينه ناس سويه النفس بالدرجة الاولى، اييه، وكاينه ناس مؤطره ومربيه بالدرجة الثانية، وكاينه ناس كتخاف الله قبل من كل شيء، وكاينه ناس اللي عكس هادشي كامل اللي قلتي. ورجا الوقت فين ربي ولادنا هما الاولين على انهم يدويو وما يبقاوش يخافوا. وحشومه وعيب نبيل. والحشومه والعيب هو انهم ما يعرفوش وما يدويوش. كاينه. وحشومه وعيب هو انني ما نعرفش لولدي شنو هي اللي حشومه وشنو هي اللي عيب. يا. وحشومه وعيب هو يوقع لولدي ولا لبنتي المشكل وما ندويش وما نديرش الاجراءات القانونية اللازمة حيت حشومه وعيب. واش سخنت يا ولد التونسي؟ وبلا ما تزيد تكفرني الله يرحم باك. وانت مالك سوقك اش بشالك؟ وراه سوقي وسوقك وسوقنا كاملين. ما فهمتش يا نبيل. ما فهمتيش ولا ما باغيش تفهم؟ واش غنباتو هنا تطلقنا صح؟ اليوم وقعت لولاد الناس، غدا غتوقع لولدك وغتوقع لبنتي وغتوقع لولد الاخرى وغتوقع لبنت الاخرى، هي ولادنا كاملين. وباش كطالب نبيل؟ انت باقي مستثني راسك وكنطالبوا باقصى العقوبات. وتلمن لاي واحد بحال داك الوحش اللي ماشي بنادم. معاك نبيل. وبز منك تكون معايا حيت دوك الوليدات عارم علامن. أنا مع القرار. مع تاش من قرار؟ قرار الحبس لكل من تورط في قضية تذاكر المونديال. وحشومة صاحبي تكون مع الناس وتصيفطهم للحبس. داروا علاش يمشيو. وباش عرفتيهم داروا؟ اخويا الا كانوا مظلومين عارهم على اللي صيفطهم. وفين غيصيفطهم للمونديال؟ والحبس. ما فهمتش. ما فهمتيش ولا ما باغيش تفهم؟ واش غنباتو هنا نبيل؟ تشرح لينا دغيا. شتي غا ملي تعصبتي والله حتى فهمتي، دوز حي. وانت باغي تحيد لينا هاد القناة كاع واقيلا. زدتي اكدتي لي انك فهمتي. دابا واش ديك الروينه كاملة اللي داروها دايرينها جوج الناس؟ لا داروها اكثر، ولكن دوك جوج الناس هما اللي حصلوا، واللي حصل كيودي عادي، واللي ماشي عادي هو ان ما يتشد شي واحد، حيت غتعاود وغتعاود تعاود وغتزيد تعاود. واه تعاود، حتى فين كاين المشكل؟ والمشكل في دوك الناس اللي غادا فرحانة بفرقتها ومخلصه فلوسها وملي مشات بقات محبوسة في المطار، والسميه هي المغرب. كاينه. والمشكل كاين في الجامعة اللي مخلصة فلوسها باش انت تدخل معزز مكرم فرحان وانت حرمتيهم من ديك الفرحة. كاينه. والمشكل انك عارف هادشي وكتاكل الشوك فمي. وكون ما تساراش داك دوي عليهم. واش كنتي معاهم؟ ما كنتش معاهم، ولكن دوك الناس عارم علامن. انا مع التنظيم. مع تاش من تنظيم؟ التنظيم ديال المهرجانات والمواسم والسهرات. وعلى الزعمه؟ ودوك الناس اللي رزقهم تما عارم علامن. ما فهمتش يا نبيل. ما فهمتيش ولا ما باغيش تفهم؟ واقنعني ولا بدل هذا الموضوع كاع. الموضوع بسيط جدا، بساطة مع. واش غنباتو هنا نبيل؟ تشرح لينا صاحبي. ملي كتقول مهرجان ولا موسم ولا سهره كتقول الناس، وملي كتقول الناس كتقول الفلوس. ويلي يا نبيل. الناس سوا ساكنين سوا زايرين غيخرجوا الفلوس، سكن، مواصلات، ماكله، شراب. الشراب؟ شراب الماء، شراب اتاي، شراب مناضه، اي شراب. يصحاب لي الشراب الاخر. حتى الشراب الاخر. ومالو؟ ومالو هو انت نيت اللي كيشرب بصحته مالنا مخلصينو ليه. وراه كيقولوا حرام وقيله. وجهدك تقول الله يعفو عليه ومنو لمولاه. معقولة. ورجعوا للمعقول. ورجع اخويا رجع. المهرجانات والمواسم والسهرات معنيتها ان الوطيلات عامرين والفلوس داخله، الفنانة والتقنيين مخلصين، الفلوس داخله، والتجار بايعين وشاريين، الفلوس داخله، وهذيك الفلوس اللي داخله المواطنين والدولة مستافدين. واش جاب الفنانة للمواطنين؟ وعلى الفنانة ماشي مواطنين؟ اييه. وملي هما يداروا مهرجانات، ما يتنظموا مواسم، ما يداروا سهرات، عارم علامن. تعليقاتكم كتهمنا وما تنسوش تابوناو باش يوصلكم دائما الجديد.